بقول لك يا معلم، عيد الام جاي ومش عارف انا هجيب ايه. طب هنعمل ايه؟ مفيش حاجه في دماغي. مش عارف اعمل ايه يا صاحبي، بفكر اجيب لها خاتم ده. ما ينفعش يا ابو احمد قاعد. احمد هو انت هتجيبي في عيد الام؟ حبيبي اكرم، والله مش عارف، بفكر اجيب لها، يعني ممكن اجيب لها انسيال ولا حاجه ولا اي حاجه. بص يا حازم، انا همشي دلوقتي بس عشان تعبان وعندي بس شغل. ماشي، روح انت. فهخلص كده بكلمك، مش عايزين روح، حاجه. روح. يلا سلام يا رجاله. ايه ده؟ احمد ماله مش زعلان ليه؟ يا ابني بسبب اللي انت قلته. انت ما بتعرفش ان امه ميته؟ اتكلم بجد، كنتش اعرف والله. خلاص انا كريم واعتذر له. طب يلا بينا بقى عشان نلحق المشوار اللي ورانا. يلا بينا يا ريس. وبعدين بقى يا عم هنعمل ايه في امك اللي زهقتنا دي؟ والله العظيم يا ابني عندك حق. انا كمان زهقت وطهقت. اقول لك على حاجه، ما تيجي نرميها في دار مسنين؟ ايه رايك؟ يا عم انا معاك في اي حاجه، المهم تغور وخلاص. ايه اللي انتوا بتقولوه ده؟ انتوا بتتكلموا عن امك على فكره. انت تعرف ان لو رجع بيا الزمن يوم واحد بس هبوس التراب اللي هي بتمشي عليه. انت عارف انتوا بتتكلموا ازاي؟ يعني انت عايز تودي امك في الاخر دار المسنين؟ ليه يا كريم؟ ليه يا محمد؟ لا اتأثرت بكلامك قوي. انت عايش معانا ولا عارف ايه الظروف اللي احنا فيها عشان انا بقول الكلام ده اصلا؟ يا عم طهقنا منها. انت مالك جاي دلوقتي بتنصح او تخطب زي الامام؟ ما انت طول عمرك ساكت اصلا وجنب الحيط، ما تشغلش بالك باللي احنا بنعمله يا ابني. وبعدين مالكش فيه، زي ما اخويا قال لك احنا هنا عيله في بعضينا، خليك براها بقى. يا عم بص، انا ماليش دعوه، انت حر. هي امي والله امك، انتوا الاتنين مع بعض، ماليش فيه. بس انا جيت اتكلم معاكم لان انتوا اقسم بالله كمان مره هتتمنوا يوم واحد بس تحت رجليها. وافتكروا كلامي ده لما سلام يا رجاله، سلام.